السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بأفضل صحة وأحسن حال. وحشتوني جدا جدا من الفيديو اللي فات. انا سارة سعيد ودي قناتي. يا رب دايما القناة تكون عاجباكم وتفيدكم وتشجعكم دايما. رجعت لكم بفيديو جديد وان شاء الله هيعجبكم. الفيديو ده عبارة عن جولة في مطبخ صغير خالص. قبل كده عملت لكم جولة في المطبخ بتاعي، هسيبه لكم برضو في البطاقات الصغيرة اللي بتظهر اللي فوق دي الرصاصي. وتشوفوه باذن الله. عملت لكم جوله في المطبخ بتاعي وعجبكم. كان طريقه تنظيمه وطريقه استغلال المساحات. الفيديو ده بقى مختلف عنه شويه. كان عمره في المطبخ كله والحمام بتاع والدتي. طبعا المطبخ والحمام كانت من ايام ما هي متجوزت، يعني تقريبا من 27 سنة. فطبعا كان لازم بقى بعد الفترة دي كلها ان هو يتعمل له عمرة كاملة في كل حاجة، وكل حاجة فيه تتغير. فهي ما شاء الله كل حاجة غيرتها، كل حاجة جابتها زي العروسة بالظبط. جابت حاجات نظيفة ما شاء الله، فرز اول وحاجات كلها جديدة. هوريها لكم. ده كده جولة فيه قبل ما نعمل فيه اي حاجة خالص. شايفين مساحته قد ايه صغيرة؟ المطبخ والحمام الاتنين صغيرين وجوه بعض كده مش مفصولين. تمام. ففي شقق عرايس ياما بتبقى بالمنظر ده. ده كده بعد ما كانوا كسروه، وده كده منظره بعد ما اتعمل. ما شاء الله كان جميل قوي. ومساحته ما شاء الله جميله بعد ما ترص فيه الحاجه، وبعد ما تحط فيه الشكل اللي فوق المطبخ والدولاب يعني كامل، والشفاط والحاجات دي كلها، والحمام كمان اتعمل. ما تحسوش خالص ان هو ضيق او اي حاجه. وكمان طريقه تنظيمه ورصه كان جميله قوي. وده كده شكل السيراميك بتاعه. عايزه اقول لكم بقى حاجه. لو انت عروسه جديده ولسه محتاره ان انت تجيبي سيراميك اللي هو الساده او اللي فيه تعريقه، او اللي هو بلاطه وبلاطه، طبعا تجيبي اللي فيه تعريقه شبه الرخام ده. اجدد حاجه طالعه. واحسن حاجه بجد، احسن الاشكال، احسن من الساده خالص الفاضي اللي ما فيهوش حاجه. واحسن كمان من اللي هو لون ولون والوان كتير كده. الموديل ده ادم خالص. فده كده اجدد حاجه واحسن حاجه الصراحه شفناها. طبعا الاماكن دي على حسب بقى انت عايز تشتري منين. الاسعار مش هقولك عليها لان بتختلف من مكان لمكان. في مظلوم غالي جدا، يعني لو عارفين شركة مظلوم في اسكندرية غالية جدا. فممكن بقى تروحي في اماكن ياما في خورشيد، وفي اماكن ياما في اسكندرية ممكن تجيبي منها. تمام. ده كده شكله بعد ما اتعمل. ده كده شكل المطبخ. اللونين دول تحفة جدا. طبعا في الوان ياما قوي طالعه على المطبخ. ممكن تعملي الاحمر في اسود، وممكن تعملي البرتقاني في بني والالوان الياما اللي طالعه دي. بس طبعا اشيك حاجه واحلى حاجه البني في البيج. هي تعتبر اكتر حاجه بتتعمل في المطابخ كلها، حتى انا عاملاه في مطبخي. واكتر حاجه فيها اشكال جميله للسيراميك نفسه. فالالوان التانية دي حسيت ان هي ما بتنفعش ابدا للمساحات الصغيره. لما بتبقى عندك مساحه صغيره كده بتبقي محتاجه ان انت تجيبي الوان متناسقه مع بعض شويه، بحيث ان هي تبرز المكان بتاعك وتخليه شكله اشيك مما يبقى مليان الوان غامقه او الوان مش لايقه عليه. تمام. فده كده شكله بالظبط. ما شاء الله شكله جميل ولونه فاتح لايق على المكان. طبعا ممكن ان انتي بقى تجيبي له الرخامه تبقى لايقه عليه كده بني او فيها تعريقه كده زي اللي مامتي جابتها دي. وممكن كمان تجيبي الرخامه السودا الجلاكسي اللي هي انضف حاجه في الرخام طبعا. زي اللي انا عاملاها عندي. وحابه كمان اقولك على حاجه. الدولاب لو هتعمليه تعمليه اهم حاجه يبقى عموله. ما تجيبيش ابدا اللي هي الدواليب الجاهزه اللي بتتركب على طول وبتجيبيها اللي هي يقولك ده متر ونص او ده مترين وتجيبيه على طول وتحطيه. فعليا بتبقى الماتيريال بتاعته ضعيفه جدا، والادوات اللي مستخدمينها حاجات ممكن تصدي معاكي من الميه. ودي حاجه انت بتعمليها مره في يعني خلاص في عمرك انت عملتيها مره وبتجدديها، مش محتاجه بقى ان انت كل سنتين ثلاثه هتغيري تاني. فانت لو هتعملي حاجه نظيفه، يا اما تستني شويه لحد ما تحوشي لها وبعدين تعمليها. تمام. ده كده كان عامل لها الوحده اللي تحت دي جرار كامل كده لحد الحيطه. وفي درج صغير كده زي ما انتم شايفين، ودولاب تحتيه، ومن فوق المطبقيه ودولاب صغير بس جنبه. المطبخ خلاص مش محتاج حاجه اكتر من كده. هم دول بس. تحاول بقى ان هي ترص فيها الحاجه كلها بحيث ان هو يبقى مظبوط وما يبقاش الحاجه مكركبه كلها فوق بعضها. ده كده شكل السيراميك. ما شاء الله جميل قوي. التعريجة اللي فيه دي اللي هو سيراميك شبه الرخام شوية. ده بصراحة كان أشيك وأنضف حاجة لقيناها. وأحسن كتير من الحاجات اللي هي الغامقة والحاجات اللي هي مفيهاش أي رسمة ولا أي حاجة خالص. تمام. ده كده كان باب الحمام. جبناه طبعا يبقى بني في بيج لايق على المطبخ من بره. المطبخ صحيح وانتي بتعمليه خليه يحطلك الحاجات اللي استانلس. ممكن ان انتي تشتريها من بره وتديها له وهو يركبها، وممكن هو يجيبها. فاحنا خلينا هو اللي يجيبها، هو اللي حاطط المطبقيه وهو اللي حاطط فيها كل حاجه. كمان عامل علاق بره
البهارات كده زي رف في اخر الفيديو برضو هوريه لكم. تمام. فده كده كان الحمام خلاص مش محتاج حاجه اكتر من كده. القعده والحوض مقاسهم يا دوب مظبوط قوي على مقاس الحمام كده. زي ما انتم شايفين ده اللون اللي هي اختارته، رصاصي كده في اوف وايت مثلا، فلونه كان جميل قوي. والقعده والحوض اللي هما اللون اسمه برجمون هما بيقولوا عليه كده، او اللون العاجي، او اللون سن الفيل، بيقولوا عليه الالوان دي كلها. عامه انا مش بحب الابيض الاوف وايت الصريح، فده اللون ده بحسه جميل قوي في القعده والحوض. ما تجيبيش بقى الالوان الياما والبينك والاخضر والحاجات القديمه دي كلها، كل الالوان دي خلاص راحت عليها. ده كده احسن لون ممكن تجيبيه. اي نعم بيبان فيه تجيره شويه، عايز ايدك تبقى فيه على طول، بس ما شاء الله لونه جميل ولايق قوي مع الحيطان زي ما انتم شايفين ده شكلها كده. وكمان هي في الدور الاول عامه، بس ركبت موتور. الجديد بقى في حكايه الموتور دي ان انا الموتور بتاعي بيتقفل ويتفتح بزرار كده عادي. طبعا ممكن ان انا هو في زرار في المطبخ وزرار في الحمام بقفله وافتحه من نفس الزرارين عادي، وفي كمان ان انت تعملي له اوتوماتيك بيبقى بيتفتح ويتقفل على طول معاكي. الجديد بقى اللي هي جابته ان في زرار كده معاه بيبقى لونه احمر، بيعرفك ان الفلت بتاع الموتور بتاعك يعني مفتوح ولا لا. تمام. ده كده شكل المطبخ لايق مع الحمام، حتى الحيطه تحسوها كده لايقه مع بعضها، اللونين لايقين مع بعض ما شاء الله. فلو انت عروسه جديده يعني وبتدوري على اشكال كده جديده، اللون البيج في البني للمطبخ جميل قوي للمساحات الصغيره، والحمام بقى ده حاجه بترجع لك، بس كل ما فتحتي كل ما اداكي مساحه اكتر وحسسك ان المطبخ والحمام فيه مساحه، مش تحسيش ان هم صغيرين قوي. فده عشان صغير قوي بنحاول ان احنا نجيب الوان فاتحه، مش لدرجه ان انت توصلي لمرحله ابيض الصريح، لان الابيض فعليا ما بينفعش في المطبخ خالص. هيحتاج ان انت ايدك تبقى فيه على طول، هيحتاج ان هو كل شويه بيبصم بيطبع بيجير، فالابيض الصريح ما بينفعش خالص للمطابخ. ده كده شكل الباب، عملناه من ورا المرايه بحيث ان هي ما تحتاجش ان هي تشتري مرايه تانية للفوق الحوض. وطبعا دي حاجه ترجع لك، لو عايزه تشتري مرايه اللي هي اللي بتبقى مزخرفه من الجناب دي ممكن ان انت تشتريها. تمام. ده كده شكله ما شاء الله جميل. وده كده الزرار اللي قلت لكم عليه بينور مع التشغيل. طبعا في ادوار بقى عاليه ممكن لما تشغلي الموتور ما تسمعيش اصلا صوته، فحكايه الزرار دي جميله قوي. حتى لما بيبقى مفتوح كده في الحمام بيبقى برضو مفتوح في المطبخ ولونه محمر كده في الزرار اللي في المطبخ. فجميله قوي الفكره دي، حبيت ان انا اشاركك بيها. ده كده شكله. يا رب الفيديو يكون عجبكم وفاتكم. ما تنسوش بس تعملوا لي لايك وسبسكرايب للقناه، وتفعلي زر الجرس على الكل عشان يوصلك اشعار بكل فيديو هنحطه جديد باذن الله. ده كده العلاقه اللي قلت لكم عليه هوريه لكم في اخر الفيديو، بتحطي عليه الطقم بتاعك كده. ده الطقم اللي كان عندها وهي عايزه تغيره برضو وتجيب واحد جديد يليق مع المطبخ، والشفاط والشباك بتاعه ده برضو بيتفتح وبيتقفل كده، بحيث ان انت لو عايزه تهويه بس من غير ما الشفاط يتفتح. ده شكله. ويا رب يكون عجبكم وفاتكم. ما تنسوش تعملوا لي لايك وسبسكرايب القناه. اشوفكم على خير في فيديو جديد باذن الله. مع الف سلامه حبايب قلبي.